السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزي الطالب، اقرأ معي السؤال التالي: قطع البيت التالي واذكر بحره ورويه وقافيته. وإني لأهوى النوم في غير حينه، لعل لقاء في المنام يكون. الشطر الأول: وإني لأهوى النوم في غير حينه. وإني فعول لأهوى النوم مفاعيل ما في غير فعول حينه مفاعيل. الشطر الثاني: لعل لقاء في المنام يكون. لعل فعول لقاء في المفاعيل منام فعول يكون فعول. نظم هذا البيت على وزن بحر الطويل التام. الرواي النون المضمومة. القافية كونوا متحرك ساكن متحرك ساكن.